أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر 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 وليال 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 عشر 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 وليال عشر والشفع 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 والوتر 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 والشفع والوتر والليل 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 إذا يسر إذا يسر إذا يسر والليل إذا يسر هل في ذلك هل في ذلك هل في ذلك قسم لذي قسم لذي قسم لذي حجر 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 هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف ألم تر كيف ألم تر كيف فعل ربك فعل ربك فعل ربك بعاد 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 ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات إرم ذات إرم ذات العماد عماد عماد إرم ذات العماد التي لم يخلق التي لم يخلق التي لم يخلق مثلها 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 في البلاد في البلاد في البلاد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين وثمود الذين وثمود الذين جابوا الصخر جابوا الصخر جابوا الصخر بالواد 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 وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون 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 ذي الأوتاد ذي الأوتاد ذي الأوتاد وفرعون ذي الأوتاد الذين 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 طغوا في البلاد طغوا في البلاد طغوا في البلاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا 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 فيها الفساد فيها الفساد فيها الفساد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم فصب عليهم فصب عليهم ربك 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 صوت عذاب صوت عذاب صوت عذاب فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك إن
إن ربك لبالمرصاد إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما وتحبون المال حبا جما كلا
كلا إذا دكت الأرض دكا كلا إذا دكت الأرض دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية
राज़ियतम राज़ियतम मर्ज़िया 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 इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया फ़दख़ुली फ़ी इबादी फ़दख़ुली फ़ी इबादी फ़दख़ुली फ़ी इबादी वदख़ुली जन्नती वदख़ुली जन्नती वदख़ुली जन्नती। दोस्तों, अगर आप भी हमारी उस्मान गनी ऑनलाइन कुरान करीम अकेडमी से कुरान करीम और दीगर इस्लामी तालीमात सीखना चाहते हैं तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर, स्काइप और हमारी ईमेल से हमसे रब्ता कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और घंटी के बटन को भी दबा दीजिए ताकि आपके पास हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। और उसके साथ साथ इस वीडियो को सदका जारिया समझकर आगे भी शेयर कर दीजिए, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि नेकी की रग़बत दिलाने वाले को भी उतना ही सवाब मिलता है जितना नेकी करने वाले को। अल्लाह हाफिज़, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।